Salut chers élèves. دونك غادي نكملوا ليسي اللي وصلنا اليوم. وصلنا لاسين 13 كتبدا من صفحه 106 117. هاد لاسين مهمه. غادي نشوفوا التغيرات والحاله النفسيه ديال اونتيغون والتحليل. غنديروا التحليل ديال هاد لاسين هادي، يعني من خلال هاد الاسئله والاجوبه والاناليز غادي تفهم هاد لاسين هادي مزيان. الا تحطات لك نهار الامتحان يعني شي اكستري منها ما غاديش يكون عندك مشكل، يعني التحليل ديالها ماشي غير الاسئله والاجوبه ولكن حتى التحليل غندخلوا، يعني غادي نتعمقوا مزيان. كيف ما كنقول ديما، حتى بالنسبه للناس اللي ما قاريينش هاد لاسين ولا اللي كيقراو سان وكيبقاو ينقزوا، غير من خلال تبعتي معايا مزيان الشرح غادي تعرف هاد لاسين على اش كتهضر. يعني نهار تحط لك الامتحان ديجا تكون انت عندك المعلومات الكافيه على هاد لاسين. دونك اون فا كومونسي لا بروميير كيستيون. او سو تروف انتيغون؟ فهاد لاسين هادي فين كاينه انتيغون؟ دونك لاسين اللي قبل منها كان 12 كان ايمون جا عند كريون كان كي كيطلبوا وكيرغبوا على انتيغون باش ما يحكمش عليها. دونك دابا انتيغون فين كاينه؟ انتيغون سو تروف دون لا بريزون، يعني في السجن افيك لو غارد جوناس، يعني بقات بوحدها هي ولو غارد جوناس دون لا بريزون. En quoi le garde est-il un interlocuteur différent des autres pour Antigone؟ يعني هي كانت جالسه كتحاور معاه وكتهضر معاه كيفاش هو، يعني باش هو مبدل على لي زوتر بالنسبه لأنتيغون. اولا حيت هو كار il n'est pas membre de sa famille، حيت هو ماشي عضو من العائله ديالها. il appartient à un autre milieu social، هو جاي من واحد الوسط يعني واحد اخر، يعني ماشي من نفس الطبقه ديالها. ان autre milieu social، وسط اجتماعي اخر، يعني هو ديفيرون مبدل على الناس اللي كتعرف ولا العائله ديالها، يعني ماشي نفس الطبقه الاجتماعيه. Quel genre de phrase utilise Antigone؟ ملي كانت كتهضر مع لو غارد شنو هما انواع الجمل اللي كانت كتستعمل؟ Antigone utilise de courtes phrases، كانت كتستعمل جمل قصيره. هو اللي كان كيهضر بزاف، هي كانت كتجاوب يعني بوي، كانت ولا كتسول ما كانتش كتهضر. دونك entrecoupé par des points de suspension، مقطوعين بداك على هذاك 3 نقاط حتى هذا لي بوين دو سسبونسيون ou d'interrogation ولا ديال السؤال. Quand Antigone utilise des points d'exclamation، فوقاش Antigone استعملات لي بوين ديكسكلاماسيون ديال التعجب. كانت كتستعمل ديال التعجب pour marquer son désarroi. désarroi يعني هو ارتباك. ملي كانت كيقول لها شي حاجه ولا كتبان هي متوتره كانت كتستعمل لي بوين ديكسكلاماسيون ولا كانت كتعجب. Que remarquez-vous sur le dialogue d'Antigone et du garde؟ يعني كو روماركي شنو لاحظتي على الديالوج ديال ما بين أنتيغون و لو غارد؟ دونك هو واحد ديالوج سي ان ديسكور دو بوا، يعني بحال لغه الخشب، يعني شي هو ما حاسش بها وهما بعاد، يعني النيفو ديالهم بعيد، يعني هي من طبقه وهو من طبقه. chacun d'entre eux réfléchit sur son monde، كل واحد فيهم كيفكر في العالم ديالو et sur sa destinée، يعني على القدر ديالو. Relevez dans le texte une phrase qui montre qu'Antigone est consciente de son sort. يعني في هذا الباساج هذا اللي عطاوكم هذا الباساج غتجبد من التكست جمله كتبين ولا كتدل على أنتيغون انها كونسيونت يعني واعيه بالقدر ديالها، ويعني وشنو غادي يوقع ليها. هي باش كان بزاف الجمل كيبينوا هادشي من بيناتهم، باش قالت له جو في مورير تو تالور، يعني واش غادا نموت دابا، يعني هي عارفه القدر ديالها وعارفه شنو كيتسناها. qu'est-ce qu'il veut connaître؟ أنتيغون سولاتو واحد السؤال شنو كانت باغا تعرف. Antigone veut connaître comment ils vont la faire mourir. سولاتو هي سؤال باش كانت باغا تعرف كيفاش هما غادي يقتلوها. باش قالتلو comment vont-ils me faire mourir، يعني كيفاش غادي يقتلوني، يعني الطريقه اللي غادي يقتلوها بها ولا غادي يحكموا عليها بها. كابرون لو غارد جوناس أنتيغون، يعني هاد لو غارد جوناس شنو قال أنتيغون، يعني شنو عطاها معلومات. دونك il lui apprend qu'ils vont la jeter vivante dans le trou، قال لها غادي يرميوك في حفره، يعني الطريقه اللي غادي يقتلوها ماشي غادي مثلا ماشي غادي يعدموها ولا غادي يضربوها بالقرطاس، يعني قال لها غادي يرميوك في حفره. وهي بسولاتو قالت له فيفونت واش حيه، دونك هما غادي يرميوها فيفونت.
est-ce qu'il avait peur واش هي خايفة يعني لو سونتيمون ديالها في هاد اللحظة est-ce qu'il avait peur il n'a pas du tout peur il n'a pas du tout peur il attend sa destinée ما كانتش il n'a pas du tout peur هي كانت ما خايفاش وكتسنى destinée يعني لو ديستان ديالها comment Antigone apparaît dans cette scène اذا هي لا ما كانتش خايفه كيفاش بانت في هاد لا سين اغلبيه كانت كتحس غير بلا سوليتود بالوحده ان كلشي تخلى عليها donc comment Antigone apparaît dans cette scène elle apparaît faible ضعيفه épuisée fatiguée يعني عيانه il se soumet à son destin يعني وخضعات الديستان ديالها يعني حنات الراس القدر ديالها يعني ما واجهاتش il n'y oppose aucune résistance يعني ما قاومات ما دارت حتى شي حاجه استسلمت par quel pronom Antigone et le garde s'adressent-ils l'un à l'autre ملي كانت أنتيغون و لو غارد كيهضروا شنو هو الضمائر اللي كانوا كيستعملوا بالنسبه لأنتيغون utilise le pronom personnel tu باش كانت كتهضر مع لو غارد كانت كتستعمل tu كانت كتهضر معاه وكتوجه له tu مي لو غارد utilise le pronom personnel vous يعني هما هنا كيبين لنا انه من طبقات مختلفه وانها هي يعني انها من اسره ملكيه ما غاديش يهضر معاها بتو quel service Antigone demande au garde شنو طلبت منه من بعد ما عرفت يعني الطريقه اللي غادي يقتلوها بها عاود طلبت منه واحد الطلب شنو هو Antigone lui demande de remettre une lettre à quelqu'un طلبت منه يكتب ليها ولا تكتب هي واحد الرساله لشي واحد après sa mort يعني من بعد الموت ديالها هذيك الرساله يعطيها لشي واحد à qui écrit-elle cette lettre à qui يعني كي كنقصدوا البيرسون اللي من كتبات هذه الرساله شكون هو الشخص اللي باغا أنتيغون تكتب له الرساله à son fiancé aimant أنتيغون كتبات الرساله كانت كتكتب الرساله الفيونسي هو اللي بدا كيكتب ليها الرساله وهي كانت كتفتي عليه لو غارد اكسبتيل ايميدياتمون واش ملي طلبت منو داك الطلب ديال يكتب ليها الرساله واش يلا اكسبت ايميدياتمون واش وافق بالزربه ايميدياتمون يعني داك الساعه فورا واش وافق داك الساعه لو غارد انه يكتب الرساله نو لو غارد il ou bien non il n'accepte pas ما وافقش داك الساعه يكتب ليها الرساله pourquoi الا ما وافقش يكتب لها الرساله علاش لو غارد بقى كيتردد وما قدرش يكتب ليها الرساله هو عطاها السبب دونك كار سولا لو يكوتي لافي حيت قال لها هذا الشيء يعني غادي يدي فيه كوتي لافي يعني كيف ما كنقولوا حنا بحال اللي غادي يموت يقتلوه هذا الشيء ثمن حياته كوتي لافي كومون بارفيان-تيل à le convaincre كيفاش أنتيغون قنعته convaincre يعني قنعته كيفاش دارت حتى قنعته on lui proposant un anneau d'or يعني هي تعطيه هو باش سولها قال لها واش ديال الذهب وبقى كيشوف لها في يديها دونك لوي بروبوزو ان انو دور يعني الا عطاتو اي حاجه ديال الذهب خاتم هذه يعني هو طامع يعني هو ما يدير شي حاجه بلاش que constitue le message d'Antigone à Aimant que constitue le message d'Antigone هذاك الميساج يعني رساله à Aimant il se voit l'origine du mal à Thèbes comment qualifiez-vous le dialogue entre Antigone et le garde يعني كيفاش نعطوا كيفاش نعطيو يعني كيفاش نوصفوا هاد الديالوج ما بين أنتيغون و لو غارد دونك سي ان ديالوج دو سور يعني ديال الصمك اللي كنقصدوا بها شي ما كيسمعش كل واحد هي واخا كتهضر هو ما دايهاش فيها وهو كيجاوب بطريقته هي كتهضر شويه هو كيهضر بزاف دونك لو غارد اي انديفيرون او بارول d'Antigone il la laisse ما مسوقش ليها il la laisse seule et lui répond d'une manière maladroite وما كيجاوبها بواحد الطريقه خايبه خصوصا ملي سولاتو كيفاش غادي يقتلوها يعني باش ما يعني كان كيجاوبها بواحد الطريقه خايبه باش قال لها ما غاديش غادي يرميوك في حفره باش ما يوسخوش الدم ديالك فهادي دونك l'autre question quelle est la tonalité dominante dans les répliques d'Antigone réplique هما الجمل la phrase يعني في ديالوج ما كنسميوهاش فراز كتولي سميتها ريبليك دونك هاد لا طوناليتي يعني نبره الصوت النبره ولا لي روجيستر ليتيرير شنو هي اللي كانت مهيمنه اكثر كانت باتيتيك دونك باتيتيك هي مثيره للشفقه يعني جايه من لا بيتي الشفقه وعندنا بزاف ديال لي روجيستر دو تكست كاينين عندنا تراجيك دراما ليريك دونك كاينين بزاف هنا في هاد وفي لا بييس دو تياتر بعد المره كل باساج كيكون عندنا فيه واحد لا طوناليتي
يعني بعض المرات يقدر يكون الكوميك يعني كيكون خصوصا عندنا ما بين لي غار باش كيهضروا يعني وانهم تافهين وكيهضروا غير في شي حاجه خاويه. باتيتيك يعني الشفقه، بعض المره التراجيك المأساة، يعني على حسب كل سين شنو التوناليتي لي دومينونت فيها، دومينونت يعني مهيمنه فيها. Quel est l'effet recherché par cette tonalité؟ دونك شنو هو l'effet recherché اللي بغاو يوصلوا لنا من هاد لا توناليتي اللي هي باتيتيك. دونك ليفي ريشيرشي هي انا كيبغيو يبينوا ان يعني نشفقوا عليها، يعني انا كيبان لينا لا سوليتود كيل غوسون، الوحده اللي هي كتحس بها، و الي ابوندوني دو تو يعني كلشي تخلى عليها، الي يعني هي ما بقى يعني هنايا لا بيتي، يعني انا في هذه الحاله هذه كنشفقوا عليها، ولا العطف يعني كل سين وقلنا شنو كيكون فيها. relevé de champ lexico dans ce passage، يعني الحقل الدلالي اللي عندنا في هذا الباساج. هذا الباساج يعني الكلمات اللي كانت عندنا كانت ديال لامور الى دولور، كان عندنا ديال الموت والالم. كان عندنا الكلمات مورير، مال، غير، الحرب، بليسي، نوي، سون، ميوري دون ان ترو باش قال لها انهم غادي يروحوا في ترو، طومبو، قبر، لي نوبسيال، ديمور سوتيرين. دونك هادو هما الكلمات اللي كانوا كيدلوا على لا الموت، وكيدلوا على يعني في نفس الوقت كيدلوا على لا دولور، الالم. شون ليكسيكال الثاني اللي عندنا في هاد لاسين لو سيلونس اي لا سوليتود، يعني كان عندنا السيلونس سكات والوحده، كانوا عندنا بزاف الكلمات كيدلوا عليهم. من بيناتهم نو ريبون با، يعني انها كانت كتسولو كيبقى واحد الوقت ما كيجاوبش، نو ريبون با، سيلونس، سول، اتسيتيرا. Quelle est l'attitude d'Antigone à la fin du passage؟ لاتيتود يعني الحاله ديالها ولا الوضعيه ديال انتيغون في لافين ديال هذا الباساج هذا. دونك سو باساج مارك فريمون لا سوليتود دونتيغون، بين لينا الوحده اللي دابا هي فيها واللي حساها انتيغون. لو غارد نو لوي ريبون با، ما كيجاوباش، وملي كيهضر غير داكشي اللي باغي هو يقولو كوم il لو فودري، يعني ما كيجاوباش كيما هي باغا. il se replie sur elle-même، يعني انك بقات هنا باش اقسم باش عرفت انها غتموت بالطريقه اللي غادي تموت بها. دونك يعني كتحس براسها بقات بوحدها غوبلي، يعني بحال اللي كتويل وتبكي، وهذه غير بوحدها، يعني بقات غير بوحدها. هنايا عندنا حتى شون ليكسيكال ديال لا سوليتود. quels sont les temps verbaux utilisés؟ كل باساج وشنو لي طون فيربو كيكونوا اوتيليزي فيه. كاين الباساج اللي كيكون عندنا الكونديسيونيل والكونديسيونيل بريزون، كونديسيونيل باسي بزاف. دونك هذا الباساج هذا عندنا البريزون دو لانديكاتيف، يعني الافعال المصرفه في البريزون. عندنا الباسي كومبوزي، وعندنا الباسي كومبوزي او باسيف. باسيف يعني في لا فوا باسيف، يعني بني المجهول ولا امبارفي.